صباح الفل يا ست الكل. بسم الله ما شاء الله، ايه الجمال ده والحلاوه دي والنور ده؟ لا عيني عليكي بارده. الله اكبر الله اكبر. في ايه؟ مفيش حاجه يا حبيبتي، انا جاي اطمن عليكي واشوفك لو عايزه حاجه. منوره الدنيا. بقول لك ايه، انا كنت عايز اقعد معاكي شويه كده. خلاص اقعد. لا مش هينفع هنا، انت شايفه الناس رايحه وجايه، عايز اقعد معاكي كده لوحدنا في الاوضه. ليه يعني؟ في ايه؟ ندردش شويه. ولد وامه يا شيخ، الله ايه المشكله يعني؟ حاضر. يلا يا ست الناس، يا دي النور يا دي النور، ايه الجمال ده وايه الحلاوه دي؟ ده انت منوره الدنيا والله. انا عارف ان انت زعلانه مني، وزعلك ده على نيل عيني، وانا عايز ارضيكي، وجاي النهارده مقرر ان انا ارضيكي باي شكل. وانت لو طلبت مني اي حاجه انا هعملها، لو عايزاني اموت نفسي دلوقتي قدامك انا هعملها. ما تبقاش رمزي لو ما عملتش كده. انا ما اجرمتش يا امي ان انا اهتميت بمستقبلي، وان انا حطيت عمري كله في شغلي. اي حد عايز ينجح هيعمل كده واكتر من كده مليون مره، وانت ربيتيني على كده. اخلص خالص، انا ربيتك على الغش، على الانانيه وحب النفس. انت فاهم النجاح غلط يا رمزي بيه. يا ست الكل، ممكن اكون زودتها شويه، لكن انا ابنك رمزي البكري اللي بعد ما ابويا مات قلت لي انت ظهري وسندي بعد ابوك وربنا، فاكره ولا نسيتي؟ لا ما نسيتش، بس انا كنت فاكره انك انت فقت لنفسك وجاي تصلح وجاي تحس بغلطك، لكن اتضح ان انا اللي غلطانه. خساره يا رمزي، خساره. انا عارفه ايه اللي جابك هنا واللي انت جاي علشانه، مفيش داعي تتعب روحك ولا تتكلم فيه، لان الكلام لا هيقدم ولا هيأخر. يا امي الموضوع ده فيه مستقبلي، بكلمه واحده منك انت ممكن تضيعي مستقبل ابنك. وانا مستقبلي ايه؟ حياتي ايه ما فكرتش فيها؟ حياتي اللي ادتكم من غير حساب، انا ما خدتش حاجه. جاي دلوقتي تاخد مني شويه الذكريات اللي انا عايشه عليهم؟ لا لا يا رمزي، لا يا رمزة، حرام عليك، ما تبنيش حياتك على أنقاض الآخرين. يا أمي ما تكبريش المسألة، ما هي العمارة مرمية هي، أنت بقالك سنين لا شفتيها ولا تعرفي عنها حاجة. أيوه بس موجودة، وقت ما أحتاج هلاقيها هروح لها. أنت فاهم غلط يا ابني، العمارة مش شوية حيطان ولا طوب، لا العمارة دي شافت أحلى سنين عمري، شافت ذكرياتي مع أبوك الله يرحمه، انتوا كلكم اتربيتوا فيها واتولدتوا فيها وخدتكم في حضني. رمزي لو انت عايز ترضيني وفعلا تخليني ارضى عليك، انسى يا رمزي، انسى موضوع عمارة دابلوق دي من دماغك. مستحيل مستحيل مستحيل، بقولك مستقبلي هيضيع، مستحيل. على مهلك، عرفت؟ سددت نفسك، انت زي ما انت مش هتتغير ابدا. أنا اللي غلطان، أنا اللي غلطان، وجيت لك عشان كنت فاكر إن أنت هتقفي جنبي وتقدري موقفي. متشكر يا أمي، وآسف إذا كنت عليت صوتي، وفي الأول وفي الآخر جزمتك فوق دماغي. متشكر، حمسني.